السلامة، شنو احوالكم؟ كيفاش تعدى نهاركم؟ الفيديو نتاع اليوم فيديو فافوري. اليوم باش نحكيو على برشا حاجات، باش نحكيو سينما، سيري، كتب، بلوتو كتاب، باش نحكي زاده على لي برودوي بوتي اللي عاجبيني المديده هذه، وباش نحكيلكم على حاجه ماكله شيخه عليها المديده هذه، دونك جيبوا حاجه تشربوها والا حاجه تقرمشوها ويلا ليتس جو. Got some static with some niggas on the other side of town. Let my little cousin K-Roll, he's a rider now. What they want from us motherfucking thug niggas. Used to love niggas, now I plug niggas. It's love niggas in my room. يقول سيري ترك على خاطرني مانيش مغرومه بجيم اوف ثرونز، وعلى خاطر توا سيزون جديده نتاع جيم اوف ثرونز، والناس الكل ما يحكيو كان عليها. سوف انا يظلي انا الوحيده في الدنيا هذه مانيش مغرومه بها. بغيت كانكم زاده ماكوش مغرومين جيم اوف ثرونز قولوا لي في لي كومونتير. السيري الاولانيه باش نحكي لكم عليها دايره على الاخر ديجا فيت السيزون الاولى نورمالمون باش يخرجوا السيزون الثانيه. لي ستريمينغ الكل تلقاو اون بار دانفورماسيون. دونك اول مره نتفرج على سيري تتطرق للموضوع هذا اللي هو الايدي الخفيه. انا سيري نعرفش علاش فكرتني برشا باحداث جبل الشغامبي، بشهداء الله يرحمهم، الحكايات اللي سمعناهم بعد الثوره، الاختراق في الامن، الاختراق في الجيش، برشا حاجات هذوكم فكرتني بهم، وبالحق ننصحكم باش تمشيو تتفرجوا فيها. Bu oyunu sadece biz bozarız başkanım. Her saldırı sonrası küllerimizden doğduğumuzu biliyorlar. Diğerlerine benzemediğimizi de biliyorlar. سيري الثانية ياسر تعرفونا قاعدة تتعدى توا. سيري اسمها شنو اسمها نبضات قلب، وشوية على غريز اناتوميا، شوية نعرفش سامباتيك، تعرفونا زعما طب وباش ينقذوا هكا حاجات امبوسيبل ودرا شنو. مي بون انا نشيخ عليهم على الاخر، دونك كي تحبوا الجو هذاك امشيو تفرجوا فيها. Operasyonun düzensiz. Sizin ne işiniz var burada? Pardon? Mehmet'in ameliyatına giremezsiniz. Korkuyorum. Selam. Çıkalım mı? Çıkalım. الثالثة اللي باش نحكي لكم عليها أول مرة نتفرج على سيري ترك كي من هكا اون سيري دو كريم. دونك في كل حلقة عندهم كريم وباش يحاولوا يطلعوا القاتل. سيري ياسر تعرفونا تضحك ولي كريم اوريجينو هكا شويه دو تيل فاسون تقعد هكا تخمم زعما هيك وفي الاخر يطلع المجرم ما جاش على بالك بالكل. حسيلو سيري اسمها الدائرة. Gayet iyi gidiyor komiserim. Biz nerede hata yaptık ya? Biz hata yapmadık. Biz zanlının bir kişi olduğunu düşündük. Ama bir ortağı var. الفيلم الاولاني اللي باش نحكي لكم عليه موا ماشي ميشون 3 على خاطر انا ما نجمش نخرج موا ماشي ميشون ماشيش نتفرج فيه. ان توكا الفيلم ياسر سامباتيك، عمل ضحكه، عملتي جو. كي تحبوا تمشيو تتفرجوا فيه وحدكم ولا تتفرجوا فيه مع اصحابكم ولا تتفرجوا فيه مع صغاركم ولا avec des enfants vous allez adorer les mignons في الحبس. شيخت عليهم سي تري درول. ان توكا انا لي مينيون نشيخ عليهم على الاخر. موا ماشي ميشون مشيت وعملت جو. Pour reprendre l'entreprise familiale, tu as la méchanceté dans le sang. الفيلم الثاني باش نحكي لكم عليه كود كور وننصحكم امبيراتيفون كي ما تفرجتوش فيه تمشيو تتفرجوا فيه. الفيلم اسمه دانكيرك ويتطرق للحرب العالميه الثانيه، لكن من زاويه احنا ما استنسناش نشوفوها في الافلام ولا في لي سيري. اللي باش نحكي لكم عليه ديجا حكيت عليه سومو في اون فيديو، عملت له اون فيديو ريفيو، طرحت لكم لو لين ان بار دانفورماسيون. انا الحقيقه ما نحبش نعمل دي ريفيو مطولين على الكتاب على خاطر نحس اللي نتوما ماكوش باش تقراو الكتاب، اذا كان باش نحكي لكم على كل شيء. دونك جو بريفير ديما نعطيكم الكتاب ونقول لكم مش ريزومي او نعطيكم لمحه على الحاجات اللي يحكي عليها الكتاب ونخليكم تقراوها، على خاطر البيوت انكم تمشيو تقراو الكتاب. ما نحبش نحكي لكم على الكتاب بعد تقولوا ها ما حكيت لنا عليه سي بون مش لازم نقرا. الكتاب هذايا نحبكم تمشيو تقراوه على خاطر طاير على الاخر، فيه 141 صفحه دونك ماهوش طويل، تنجموا تقراوه فيسا. ما تسالونيش اسكو فما اون بي دي اف والا لا، نتصور فما، اما الحقيقه انا نشري الكتب دونك ما نعرفش موجود اون بي دي اف غراتوي والا لا، ما نتصور فما دونك جوجل يجاوبكم. الكتاب اسمه لي 4 اكور تولتيك والكتاب تحفون. علاش تحفون وشكون هم لي تولتيك وعلى شنو يحكي الكتاب؟ شكون
شكونهم لي تولتيك؟ لي تولتيك est une communauté كانوا عايشين في المكسيك وكانوا يسميوهم لي زارتيست والا لي زوم دو كونيسونس رجال المعرفه. الكتاب يقول اللي حياتنا اللي شخصيتنا مبنيه على ديزاكور. دونك احنا تربينا والدينا ربيونا علمونا حاجات، الدنيا علمتنا حاجات، لونتوراج نتاعنا علمنا حاجات، المدرسه والسوسيتي نتاعنا علمونا حاجات واحنا وافقنا عليهم الحاجات هذوكم والبيرسوناليتي نتاعنا قائمه على لي زاكور هذوكم. اي دونك لي 4 اكور هذوما نورمالمون باش يعاونونا باش نبنيو حياتنا، باش نكونوا سعداء في حياتنا، باش نكونوا مرتاحين اكثر في حياتنا. يقولوا زاد اللي الحياه هي عباره على دي كوشمار والا دي ريف. دونك لي زاكور هذوما باش يحاولوا انهم يعاونونا à vivre le rêve اكثر من لي كوشمار في حياتنا. بون انا لي 4 اكور موافقه فيهم سوف اكور واحد مانيش موافقه معاه برشا. لاكور الاولاني كو فوتر بارول سوا امبيكابل. حاجه اخرى انا حسيت اللي لي زاكور هذوما والكتاب يحكي على حاجات دينا ديجا حفظنا باش نعملوها. ديزيام اكور quoi qu'il arrive n'en faites pas une affaire personnelle. انا هي اللي مانيش موافقه معاها برشا على خاطر اعتقد شخصيا اللي لازمنا نعتبروا من الحاجات اللي تصير لنا. صحيح فما حاجات يصيروا لنا ما عندناش دخل فيهم، لكن فما برشا حاجات يصيروا لنا عباره على دي كونسيكونس الحاجات والا القرارات احنا خديناهم. فما عباد يقولوا لنا كلام، صحيح فما عباد يقولوا لنا حاجات ميشونت وخايبه ما عندهم حتى علاقه بينا وما يلزمناش ناخذوهم ضدنا احنا، لكن فما عباد يقولوا لنا حاجات اللي متعلقه بينا واللي شخصيتنا والا طريقه تصرفنا لازمهم باش يقولوا لنا حاجات هذوما. Troisième accord, ne faites pas de suppositions et le quatrième accord, faites toujours de votre mieux. Bref, الكتاب ياسر تحفون، الكتاب انا ننصحكم باش تقراوه. انا ظهر لي عباره على ان رابيل. دونك تذكير برشا حاجات تربينا عليهم، تذكير برشا حاجات ديننا علمهم لنا، تذكير برشا حاجات يلزمنا نتفكروهم ويلزمنا نخمو فيهم دو طون زون طون وما نخليوش الدنيا تهزنا وننسيهم. اول مره باش نحكي لكم على ريستو في لي فافوري، اما يظهر لي دو طون زون طون باش نولي نحكي لكم على لي ريستو على خاطر نجرب برشا حاجات وديما تسالوني تقولوا لي امل تعرفش وين نجمو ناكلو، تعرفش بلايص باهيين نجمو ناكلو فيهم. دايوغ قد ربي باش نزيد اون روبريك في البلوج نحط فيها لي زادريس والا لي ريستو اللي ننصحكم بهم تنجمو تمشيو تاكلوا فيهم سواء في بيليز والا مش في بيليز. دونك الريستو اللي باش نحكي لكم عليه اليوم كان تبعتوني سور سناب شات وسور انستغرام راكم عرفتوه. ريستو تونسي رابور كاليتي بري ياسر طياره، الماكله ياسر بنينه وانا مش ما نحكيش عليه. الريستو هو سيدي بو اللي موجود في الكريملان بيساتر. دونك دايوغ كي نولي تصور برشا تقولوا لي اما انا روحت لتونس لي راه في بيليز ماكله ياسر بنينه رابور كاليتي بري imbattable. Les assiettes sont très copieuses. Franchement انا je le recommande. وعينيكم مغمضه. ابليكاسيون تونسيه انا راني نبدا شايخه في مخي كي نحكي لكم على ان برودوي تونسي والا اون ابليكاسيون تونسيين والا حاجه تونسيه نبدا شايخه في مخي. الابليكاسيون اسمها تريب توب، التويت نتاعها بروموفوار لو توريزم في تونس. دونك الابليكاسيون تصلح كانكم فوزيت لوكال معناها كانكم عايشين في تونس والا تجيو لتونس اون طونك توريست. الابليكاسيون هذه تنجم تكون مفيده ليكم. الابليكاسيون تقترح عليكم دي زوندروا والحاجه الباهيه اللي لي زوندروا هذوما يخرجوا بينا من السيركل نتاع البلايص توريستيك اللي يزي معناها تونس راهو مش كاين البلاصتين هذوك. دونك الحاجه الباهيه اللي الابليكاسيون هذه توريكم دي زوندروا اللي انا بيرسونيلمون ما كنتش نعرفهم واللي ياسر مزيانين. دونك مع l'application كيف نجموا تعملوا البلان تاعكم. vous pouvez épingler les endroits اللي تحبوا تشوفوهم وتشوفوا الخريطه وتشوفوهم وين و vous tracez votre plan. الخلاصه الابليكاسيون تونسيه غراتويت وتحفونا امشيو تيليشارجيوها. الابليكاسيون هذه حكيت لكم عليها قبل دون ان فلوج. اما ديما تسالوني تقولوا لي امل كيفاش نجموا نسمعوا موسيقى غراتويت سور ايفون. اي بان الابليكاسيون اسمها نت توب والا نت توب كيما تحبوا تنطقوها. تنجموا تسمعوا الموسيقى اللي تحبوها الكل. يسوفي تسمعوها مره افيك اون كونيكسيون انترنت باش تنجموا تسمعوها برشا مرات ما كاين كونيكسيون. تنجموا فو كريي فو بلاي ليست حسيلو شيخوا رواحكم. اول حاجه باش نحكي لكم عليها باش نحكي لكم على الفيرني هذا اللي هو كود كور وديكوفيرت وطياره على الاخر. تبعتوني في اخر مرويحه لتونس تعرفوا اللي انا عملت ضوافري في تونس وقتها ليستيتيسيان عملت لي ان فيرني قعد لي جمعتين غسلت الماعون دوشت الدنيا سخونه. اللي يقول الدنيا سخونه معناها ديما فما ماء وديما تدوش وتغسل معونك والفيرني نابا بوجي. دونك بعد قلت امل يلزمك تلقاه الفيرني هذايا. لقيتو في سيفورا ولقيتو يتباع سوا وحده سوا دون ان كيت افيك لو توب كوت. اللي جربته المره الاولى ونحيته حسيت اللي هو ضوافري
اللي صفاروا شويه دونك برشا نصحوني قالوا لي امل امشي اشري باز دونك مشيت شريت الباز هذي من ايف روشي قولوا لي مازال كي جاك الماسكارا ديجا ولا فافوري اي بان يا جماعه شخت عليه على الاخر على الاخر انا عندي مشكله شويفلي قصار وضعيفين وما عنديش برشا حالهم يشكر ربي. الماسكارا هذا عجبني علاش؟ على خاطر اول حاجه ما يعملش دي باكي دونك ما عندكمش لي في عنكبوت هذاك اللي انا ناكله. الحاجه الثانيه فيه بروش صغرونه للشويفر اللوطانيين اللي سيل صغروني ما تعملش باكي كيف وياسر ياسر ياسر سامباتيك. il allonge les cils يعمل هكا شويه فوليوم ما يعملش دي باكي. بريف كود كار يظل الناس الكل نعرفوا لو سافون نوار. لكن الحاجه اللي عجبتني في البرودوي هذا هو الباكاجينغ. اول مره نشوف du savon noir dans un packaging qui من هكا. le packaging est très pratique. la marque هي Senteur du Maroc. ديما تسالوني على دي ماسك فيزاج وديرنييرمون جربت دو ماسك من عند بادي شوب زوز تحفونين. هذا ياسر تحفون ينظف مكتوب عليها ماسك انرجيزون انا حسيته بوريفيون وينظف بالبيت. نحطوا لكم en barre d'information le lien. mais mon coup de cœur هذا ديجا حكيت لكم عليه برشا مرات. c'est un masque visage بالروز ياسر تحفون يا جماعه ياسر تحفون. وراو مش على خاطر جي روتشو لو برودوي نقول لكم راهو تحفون لي شريت منه الاختي تيلمون لو برودوي يفتق. الماسك ماهوش باش يبيض لكم وجهكم باش نبداو واضحين لكن باش يصفيه il va le purifier. ماسك ياسر تحفون. انا نستعملو 3 مرات في الجمعه بون جو لالتيرن مع هذا دونك كل نهارين نستعمل واحد. يلزمكم تستعملوه 1 à 3 fois par semaine ما اكثرش. ننصحكم بيه. اخر برودوي بوتي باش نحكي لكم عليه تادا باش نحكي لكم على المزود هذا. مزود معناها ان توبه دونك بيبونتين في شنو نستعملوه. اللي عندهم صغار سيغتانمون راهم عقلوه على خاطر يعطيوه لي بيبي اللي بتبديل الكوش تريمتهم مساكن تتهرى دونك ينصحوهم بيبونتين. في شنو نستعملوه انا يا جماعه بعد ليبيلاسيون على خاطر مرات جانسيست برشا معناها على لا زون ايبيلي دونك تبدا كلها قشور وايريتي وديزيدراتي وحاله يشكي ربي. انا شنو نعمل في الليل j'applique ce produit في الليل على خاطر لو برودوي اي كولون ومن الاول il va pas pénétrer facilement. من الاول باش يقعد لكم هكا مملكز ويلصق وحالته حليله دونك ما تنجموش تستعملوه تحطوا مكياجكم وتخرجوا بيه والا تستعملوا كيك وتخرجوا بيه صعيب شويه. دونك كيما شنو نعمل نجي في الليل j'applique ce produit على لا زون إيريتي نخليها كيكه ونمشي نرقد على روحي. دونك يقوم الصباح نلقى البلاصه اللي كانت مهريه وحالتها حليله نلقاها شربت البرودوي نلقى لابو نتاعي بيان هيدراتي ما عادش فما كي القشور. دونك البرودوي هذايا ننصحكم بيه 100%. اخر حاجه باش نحكيو عليها حاجه ماكله. دونك نحكيكم على لي توست هذوما دي توست بريوشي دو لا مارك كارفور. تلقاوهم في كارفور. الباكو فيه 13 توست طياره على الاخر باش نقول لكم علاش. والواحد لو باكي كوت 84 سنتيم دونك ماهوش غالي. بالنسبه للجماعه اللي يعملوا ريكيبراج اليمونتير ويت واتشرز اي بان ساشي اللي التوست الواحد فيه 40 كيلو كالوري وما فيهوش دي ماتيير غراس ساتوري برشا فيه 0.3 غرام دونك الكعبه تيح لكم ميم با ان بوان. دونك انا علاش يعجبوني لي توست هذوما على خاطرهم ماهمش غاليين على خاطرهم بنين على الاخر وعلى خاطرهم يشبعوا وسون كروستيون شيخ عليهم على الاخر. دايوغ عندي دو ريسيت واحده سكري واحده سالي ايفيدامون فيها لافوكا اللي تابعوني سور انستغرام وسور سناب شات يعرفوا اللي انا الجديده هذه قايمه عليه الهبله نتاع لافوكا. دايوغ كي نحب نعمل لكم دي ريسيت ولا نعمل لكم اون فيديو جمعه كامله شنو ناكل قولوا لي في لي كومونتير ولايكي لا فيديو. اي فوالا سيتي تو بور سيت فيديو جيسبر لي الفيديو عجبتكم كالعاده نيزيتي با لايكي لا فيديو قولوا لي في لي كومونتير شنو هما لي فافوري نتاعكم الجديده هذه. انا نقول لكم نتقابلوا ان شاء الله في الفيديو الجايه. باي باي بسلامه.